مساء الخير. شيرين وحسام، كل مصر بتتكلم عليهم، كل الأمة العربية بتتكلم عليهم. صوت جميل رائع، في إحساس، صوت قوي. كلنا بنحب شيرين، بنحب صوتها، صوت إحساسها، أغانيها، كلماتها. مسيتي كل بيت، حب كل العالم العربي. إحساسك وفنك، وإزاي قدرتي توصلي إنك تبقي بالشهرة دي، عشان كمية الإحساس اللي عندك، عشان حب الناس اللي كان رهيب ليكي، من كتر ما بيسمع الصوت ويرتاح ويحس إنها بتأثر فيه. أحب أسمع صوتك وأنا نايمة وأنا فرحانة. بحب أسمع صوتك وأنا قاعدة بشتغل في البيت. مش صوت قوي مزعج أو حلو قوي مش فيش إحساس، صوت لامم كل شيء، وانتي قاعدة بتسمعي شيرين بتسمعي كل شيء فيها. عرفت تدخل قلوبنا وتدخل بيوتنا وتبقى في كل مكان احنا فيه، بأغانيها الحلوة وقدرتها انها تقدر تغني بإحساس وبكلمات حلوة. وما شاء الله هي وصلت يعني سفيرة العالم العربي في الغناء. بس للأسف الشديد، للأسف الشديد قدوتنا دي أخطأت في حق نفسها. شيرين، إزاي أعلم ولادي يسمعوا السي دي بتاعك ويحبوكي؟ إزاي الناس ممكن تقتنع إنِّك بعد ما هنتِ حسام وشتمتيه وكرهتينا فيه، إن إحنا نرجع نحبه تاني؟ مين اللي كرهنا في حسام؟ أنتِ. أنتِ يعني مين كرهنا فيه؟ أنتِ. أنتِ جاية بجرة قلم عايزانا نمحو كل ده ونحب حسام عشان أنتِ قررتِ كده. تحبيه شوية، تكرهيه شوية، وإحنا معاكِ. لأ، صعب. الشعب العربي كله واقف معاكِ، الأمة العربية كلها خلفِك، لكن اللي بيقول لِك امشي في طريق اللي أنتِ ماشية فيه وتتحدي كده كل العالم، أنتِ بتخسري نجوميتِك، شهرتِك، فنِّك، ماضيكِ كله يا شيرين بتخسريه. إيه اللي بيحصل ده؟ وقفي كل تدخُّل في حياتِك الشخصية. إحنا مش عايزين نعرف أنتِ اتجوزتِ ما اتجوزتيش، أنتِ حُرة. أنا ممكن أحب واحد أخسر عليه العالم كله، مش مشكلة، بس أنا أشوف الواحد ده طلّعني فوق والّا نزّلني. أنا من ساعة ما اتجوزته وأنا بقيت إيه؟ أنا وصلت لإيه؟ أنا وصلت لإيه لمّا اتجوزته؟ أنا آسفة جدًا إني أقول لِك إنِّك فقدتِ كتير أوي من معجبينِك. بعد ما كنا بنعشقِك وبنحبِك، كنتِ قدوة لينا. ما ينفعش أبدًا نقول لولادنا إنِّك قدوة دلوقتي. ما ينفعش أبدًا أقول لهم أنا باحب شيرين وباسمعها. إحنا كلنا كنا منتظرين علاجِك وتطلعي بالسلامة ونمد إيدنا ليكِ. ساعتها كلنا كنا هنمد إيدنا ليكِ، لكن اللي حصل ده خلّانا مش عارفين إيه اللي بيحصل ده. قبل ما يحصل اللي حصل وللأسف أشياء اللي حصلت الغير طبيعية من أخ أو أم أو حضرتِك أو وسام، أفراد كتيرة دخلت في الموضوع وكلمات أنا ما باحبش أنا أقول عنها خلاص. لكن كل اللي حصل ده مهزلة، مهزلة في حقِّك، ومهزلة في حق الوطن العربي كله، ومهزلة في حق مصر. بعد ما كنتِ سفيرتنا وقدوتنا، للأسف الشديد أنا مش قاسية عليكِ يا شيرين، بس أنا باحبِّك وما زلت عندي أمل ولو بسيط إنِّك تتراجعي وإنِّك تشوفي آمم إزاي تقدري ترجّعي حُب الناس ليكِ. هل بقى بفنِّك، هل بقى
بطريقتك وبأسلوبك في حياتك إنك أولًا تخفي خالص الحياة. إحنا مش عايزين نعرف حاجة عن حياتِك الشخصية، إحنا خلاص مش هنصدّق أي حاجة تتقال كده بعد كده، واللي بيشجّعِك على اللي أنتِ ماشية فيه ده بيكرهِك، سواء إعلام، دول ناس عايزين ياخدوا منِّك فلوس، بمعنى أصح. اللي بيحبِّك من قلبه هو الشعب الغلبان، اللي أنتِ كرّهتيه في حسام وجاية تحبّبيه فيه فجأة، هو ده اللي بيحبوكِ فعلًا، اللي بيقولوا لِك أنتِ غلطانة، ولازم ترجعي عن أي حاجة بتضرِّك. شيرين، شوفي، من إنسانة بتحبِّك، ما أعرفش أنتِ هيوصل لِك الرسالة دي والّا لأ، ويا رب توصلِك. قرّبي من ربنا أوي، روحي اعملي عُمرة، روحي اعملي عُمرة، ويا ريت تقعدي لحد الحج هناك، اغسلي كل جسمِك بمَيّة زمزم، وقرّبي من ربنا بكثرة، وخُدي علاجِك، ورجّعي تاني محبّينِك ليكِ بصوتِك وفنِّك، ويا رب تخرجي من اللي أنتِ فيه. السلام عليكم.